Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Alors في le tuto غادي نجاوب على واحد la demande اللي هي كيفاش نستعمل les boutons ajouter, supprimer, modifier au cas où كانت la table ديالنا فيها une image. Alors انا هنا استعملت la base de données TDI, créé فيها une table اللي هي produit عندها name comme prémarqué, la définition et la photo. بالنسبة لا photo خاصها تكون de type var binary. بالنسبة لا تاي تقدروا تحددوا نتوما لا تاي اللي بغيتو, في du préférable تخليوها max parce que تقدروا ديروا شي photo اللي لا تاي ديالها كديباسي لا تاي اللي حددتو نتوما et comme ça غادي يكون عندكم un problème. فكيف كتلاحظوا لا تابل ديالي برودوي باقي ما دايره فيها حتى شي enregistrement. C'est bon. Maintenant, غادي نمشيو نشوف l'application ديالنا. فغادي نخدمو en mode audio.net. Alors, هنا عندي un petit formulaire دايره فيه numéro, définition, دايره فيه un picture box. وبوطون باركورير, يعني هاد البوطون باركورير هنا باش نقدر نختار لا فوتو اللي بغيت. اون فوا كنختارها كتحط لي في هاد لو بيكتشر بوكس هذا. ça marche. ensuite عندي هنا داتا جريد فيو, عندي البوطون اجوتي, موديفيي اي افيشي. فبالنسبه للبوطون افيشي فهذا اون فوا تنسيليكسيوني اون لين من داتا جريد فيو فلي زانفو ديال هذيك لا لين تيتافيشيو لك في هاد لي كونترول et le numéro, définition et le picture box. Et au moment de l'exécution, le grid view ديالي تكون chargé des infos اللي عندي في la table produit. OK? Alors, j'ai déjà exécuté mon programme, غادي نشوفوا le résultat ensemble. Donc le voilà, كيف كتلاحظوا le grid view باقي عندي خاويه parce que ما عندي حتى شي enregistrement في la table ديالي produit. C'est bon. Maintenant غادي نفوت le formulaire ديالي وغادي نمشيو نشوفوا la partie code bien هذا. Alors, voilà. كيف قلنا هنا j'ai instancié un objet de la classe duo. Ensuite j'ai déclaré la variable chemin, donc هذه غادي نحتاجها après, غادي نشوفوا l'utilité ديالها. Ensuite هنا j'ai déclaré la procédure اللي هي remplissage grid. فهاد la procédure كتشارجي لي الجريد بلي سانفو اللي عندي في la table produit et درت لها un appel في l'événement load. Après ما حليت la connexion bien sûr. Alors maintenant غادي نبداو بالبouton parcourir. Alors le code ديال bouton parcourir هو هذا. Donc بالنسبة le code c'est déjà prêt. أنا je vais juste نشرح لكم le code bien sûr. Alors هنا j'ai instancié un objet de la classe openFileDialog. Ensuite في التايتل قلت لي sélectionnez votre photo. Après قلت لي if show dialog est égal dialog result.ok, يعني après ما كنختار لا فوتو ديالي et je clique sur ok فاش exécuter لي هاد le code. يعني كناخذ le file name, يعني l'emplacement ou bien le chemin ديال هذيك لا فوتو وكنحطو في الimage location ديال picture box. Et après كنشد هذاك le file name وتنستوكي في la variable chemin que j'ai déclaré à tout à l'heure. Donc كيف قلت لكم هذه غنشوفوا l'utilité ديالها après. Donc هذا هو le code اللي غيكون عندي في البوطون parcourir. فكيف قلنا هاد البوطون باركورير كتمكنني جوست باش نختار لا فوتو ونحطها هاد لو بيكتشر بوكس. maintenant غادي ننتقلوا للبوطون اجوتي. alors بالنسبه للكود ديال البوطون اجوتي هو هذا. je vais faire du copier coller. alors هنا شنو درت؟ premièrement j'ai déclaré un tableau سميتو tab img de type byte initialisé في تشوب نول. après استعملت file stream. فإن فوا تنستعمل لي فيشي فخاصني الفوق نديكلاري un namespace اللي هو system.io c'est-à-dire input output. OK? alors غادي نرجعو هاد file stream. donc انا j'ai instancié un objet من le fichier file stream comme البارامتر الاولاني اي لو chemin ديال لا فوتو فعطيتو الفاريابل chemin. OK? parce que انا غادي نكون ديجا parcourir واختاريت لا فوتو اللي بغيت وكنشد هاد لو فايل نيم ديالها وتنستوكي في هاد الفاريابل شوما هادي اي هو اللي تنستعملو هنايا. الفايل مود غادي يكون عندنا open. OK? ensuite تنانستونسي ان اوبجي من لا كلاس binary reader وتنعطيه هذاك لو فيشي fs, يعني بحال تنكري ان فيشي اللي هو file stream تنحط فيه ليماج وابري هذا الباينري ريدر هو اللي تيقرا ليه هذاك لو فيشي. اوكي اي انsuite هاد لو طابلو هذا تنافيكتي ليه هاد لو ريزولتا. لو ريزولتا اللي عندي هنا هو انني تندخل هاد بي ار اللي هو باينري ريدر وتنقول ليه read byte ديال هاد لو فيشي هذا. يعني هنا تنقرا هذاك لو فيشي ديالي حتى لنات, يعني كنقول ليه fs دوت لنات, يعني غتقرا ليه الفيشي كامل en mode byte وهنا تندير ليه الكاسترينج. enfin تنسد لو فيشي ديالي. يعني en résumé هنا tout simplement شنو كندير تنكري ان فيشي تنحط فيه ليماج ديالي ابري هذاك لو فيشي تنحطو في ان باينري ريدر باش نقدر نقراه. باش نقرا تنستعمل هاد read byte ديال باينري ريدر.
Ensuite, on a tout simplement تندير le code ديالنا العادي classique يعني تنستعمل common text باش ندير la requête ديالي insert into la table produit values text num text destination هنا تنحط un paramètre. بالنسبه للبارامتر ديالي سميتو img تقدروا تسميوه اللي بغيتو. الوغ بيسكو انا استعملت ان بارامتر كي غادي نديكلاري ابري. الوغ انا درت cmd.parameters.clear يعني تنفيدي لي بارامتر وتنعاود نشارجيهم بنوفو باش ما يوقعش لي ان بروبليم ابري. البارامتر باش نديكلاري تستعمل هذا لو بتي كود هذا هو add new sql parameter. كيف قلنا البارامتر سمينا img ولا فالور ديالو غتكون هي tab img باسكو كيف قلنا لو ريزولتا راه افيكتينا لو تابلو اللي هو دو تيب بايت. et ensuite تنستعمل t.cmd.execute null query puisque حنا خدامين في l'opération ديال لاجو ونا تنافيشي ان بتي ميساج. et ensuite تنقول ليه remplissage grid يعني تنعيط لا ميثود remplissage grid باش تشارجي لي الجريد انوفو ونشوف لو ريزولتا ديالي. دونك هذا هو لو كود اللي غيكون عندي في البوطون اجوتي. الوغ جيسبر لو كود يكون واضح. بالنسبه لو كود اللي غيكون عندنا في البوطون موديفي سي بريسك لا ميم شوز ما تكونش عندنا في ديفيرونس غتكون جيست او نيفو ديال لا روكيت. دونك فوالا هذا هو لو كود غادي نشوفو ensemble. دونك كيف كتلاحظوا معايا هادشي بقى هو هنايا. انا كيف قلت لكم تبدلات غير لا روكيت درنا ابديت لا تابل برودوي في ديفينيسيون وهنا لا فوتو يعني كنموديفي لا ديفينيسيون اي لا فوتو بارابور لو نيميرو باسكو ديما في لا موديفيكاسيون اي لا سوبريسيون تنموديفي تنسبريمي با ان كريتير اللي هو البريماري كي اللي عندنا هنا في هاد لو كا هو لو نيميرو. دونك سو كي في هنا تنشونجي لا ديفينيسيون اي لا فوتو بارابور لو نيميرو اللي عندي في لو تكست بوكس اي هادشي هذا كيبقى لو ميم. Alors enfin كيبقى لي البوطون افيشي. فكيف قلنا البوطون افيشي انا تنافيشي هذيك لا لين كو جي سيليكسيوني في الكري au niveau ديال لي كونترول عندنا. دونك هذا هو لو كود ديالها لو فار جوست دو كوبي كولي. الوغ هنا شنو كنقول لك اف الا كان داتا كريتيو بوين سيليكتد راو دوت الكونت ايكال 1 هنا علاش قلت لي ايكال 1 يعني باش نفيريفي واش عندي اون لين سيليكسيوني ولا لا. سينون الا ما كانت سيليكسيوني فتي افيشي لي هذا لو ميساج هذا ستا ميساج يعني الا كانت لا لين ديالي سيليكسيوني تمشي data review point current row point cell de 0 point value point string. هنا استعملنا current row يعني c'est-à-dire la ligne sélectionnée celle de 0 اللي كتمثل لي لو نيميرو وكنحطها في text num. هنا لا ميم شوز data review دوت current row دوت cell de 1 اللي كتمثل لي لا ديفينيسيون كنحطها في text dis. كيبقى لي ليماج. دونك ليماج هنا شنو كنمشي كندير data review دوت current row دوت cell de 2 دوت الفاليو يعني هنا تنريكوبيري تو سامبلومون الفاليو اللي عندي في cell de 2 اللي هي ليماج ولكن خاصها تريكوبيري على بايت وتنحطها في ان تابلو اللي هو دو تيب بايت. سامارش يعني بحال تنجيب لا فوتو اللي عندي في لا سيلول 2 ديال لا لين كورونت وتنحطها في ان تابلو دو تيب بايت. ensuite تنستعمل هاد ميموري ستريم يعني تنديكلاري ان اوبجي من لا كلاس ميموري ستريم وتنافيكتي ليه لو تابلو يعني تنحطو في ان ميموري ستريم. داك لو تابلو تنحطو في ان ميموري ستريم كوم سا باش نقدر نقرا داك لو تابلو. اوكي après هنا كنقول لي picture box dot image est égal image dot from string ms يعني هنا الايماج اللي كتحط في هذا البيكتشر بوكس هذا راه جايه from string اللي هو memory stream اللي عندنا. سامارش après هادشي كيف قلنا الا كانت عندي اون سيليكسيوني او كا ما كانش يتافيشي ان ميساج دو. دونك فوالا هذا هو لو كود اللي عندنا. دونك لو كود راه سي تري فاسيل. دونك ماتونون غادي نيكزيكوتي باش نشوفوا لو ريزولتا ensemble. Et voilà, donc par exemple le numéro غادي ندير 1 في la définition غادي ندير par exemple 4 après غادي ندير parcourir باش نحط ليماج. فكيف كتلاحظوا في لو تايتل عندي هنا sélectionner votre photo. فوالا هذه هي ليماج تاعنا ديريكتومون كتحط لي في البيكتشر بوكس. maintenant غادي ندير ajouter. alors كيعطيني ان ميساج كون كو لو برودوي اجوتي افيك سكسي جو في اوكي. كيف كتلاحظوا تحط لي هنا حط لي لو نيميرو تحط لي لا ديفينيسيون تحط لي لا فوتو. هنا كيف كتلاحظوا لا فوتو ما واضحاش مي كوميم راه عندي اون فوتو هنايا. اوكي alors الا مشيت لا باز دو دوني الا درت سيليكت اتوال فروم برودوي كيف كتلاحظوا هنا عندي النيم هنا عندي ديفينيسيون هنا عندي لا فوتو تحط لي لو كود فايل باينري ديالو. ça marche. alors غادي نرجع لابليكاسيون ديالنا اي غادي نحاول ندير لا موديفيكاسيون. فلا موديفيكاسيون غادي نموديفي قلنا كنموديفي با ان كريتير اللي هو لو نيميرو. alors باغ اكزومبل هنا غادي ندير تليفون. بالنسبه لا فوتو غادي نبدلها نختار هنا اون ايماج ديال ان تليفون. فوالا هي هذه. après je vais faire modifier
produit modifié avec succès, je fais OK. كيف كتلاحظوا automatiquement تموديفا لي هنا. إلا رجعت لا باس دو دوني voilà كنلقى بأن لا موديفيكاسيون دارت لي حتى au niveau باس دو دوني. سي بون دونك جوسكا مانتونون غادي مزيان. مانتونون غادي نسد et après غادي نعاود نيكزيكوتي باسكو ما درتش شي بوطون فيدي جوست باش نوضح لكم l'utilité ديال البوطون افيشي. alors maintenant غادي نسيليكسيوني هاد لا لين هادي غندير افيشي. كيف كتلاحظوا لي زانفو ديال هاد لا لين افيشاو لي هنا. Voilà, donc هذه هي l'utilisation ديال البوطون ajouter, modifier et afficher باستعمال لا فوتو. بالنسبه للبوطون سيبريمي ما درتهاش باسكو سيبريمي ما غاديش تاثر لي عليها ليماج باسكو تو سامبلومون سا سيبريمي با ان كريتير اللي غادي يكون هو لو نيميرو. يعني لا روكيت غتكون تو سامبلومون delete from la table produit where num est égal texte num tout simplement. ça marche. كتبقى لي جوست اون ريمارك بغيت نوضحها لكم سي كو حنا شفنا هادشي او نيفو ديال لابليكاسيون ديالنا مي او كاو انا بغيت ناجوتي ان ارتيكل ou bien un produit من la base de données. donc c'est quoi le code اللي غادي نستعمل. donc بالنسبه للكود لو فوالا هنا تمشي تندير insert into la table produit select. هنا تنعطي لا فالور ديال نيميرو ولا فالور ديال لا ديفينيسيون كتبقى لي ليماج. الوغ بالنسبه ليماج هذا هو لو كود ديالها. دونك انا تنستعمل لا فونكسيون open row set. فهاد لا فونكسيون open row set تنستعملها مع لا كلوز اللي هي from يعني كتلعب لو رول ديال اون تابل مي هي سي با اون تابل سي اون فونكسيون باسكو كيف كتلاحظوا تنستعمل لو كود اللي هو select ناني نانا from open row set سي بور سلا قلت اون تابل. اوكي ensuite هاد لا فونكسيون هادي اللي هي open row set فهي كتغوتورني لي اون سول كولون وهاد لا كولون هي بول كولون سي بور سلا نستعملنا بول كولون. يعني هاد لو ريزولتا اللي غيكون عندي هنا غادي يتافيكتا لهاد البول كولون وغتريكوبيري لو ريزولتا تاعها. دونك جيسبر تكونوا فهمتوني. بالنسبه لهاد لا فونكسيون open row set عندها دو بارامتر كيف كتشوفوا. عندنا bulk هذا سيستم بروفايدر ça marche اللي كيقرا لي دي دوني ا بارتير ان فيشير. وهنا تنستعمل لو شومان ديال لا فوتو. اوكي وهنا عندي سينجل بلوب هي نورمالمون كتستعمل مع البلك. اوكي مي سا ديبون ماشي توجور كتكون سينجل بلوب. تقدر تكون عندنا سينجل بلوب ولا سينجل كلوب ولا سينجل ان كلوب. سينجل بلوب الا كانت غادي نقرا الا كنت غنقرا واحد لو فيشي على شكل var binary باسكو انا هنا استعملت var binary سي بور سولا هنايا استعملت single blob. الا كانت عندي single club ستادير غادي نقرا ان فيشي على شكل varchar ولا كانت عندي single n club فهنا غادي نقرا ان فيشي على شكل n varchar. وهنا عندنا اثوتو هذا تو سامبلومون استعملنا اليوم. الوغ غادي ناسيي باش ندير هنايا دو باغ اكزومبل وغادي نيكزيكوتي هذا لو كود جوست باش نوضح لكم. كيف كتلاحظوا تاني one row affected. maintenant غادي نمشي ندير select étoile from produit ونشوفوا ensemble. فوالا دونك تاجوتا لي. maintenant الا رجعت لابليكاسيون تاعنا غادي نعاود نيكزيكوتي باش نشوفوا. فوالا تاجوتا لي هنا avec succès. دونك الا درت هنا afficher فوالا هادو لي زانفو ديال لو premier enregistrement هنا غتكون عندي لي زانفو ديال لو deuxième enregistrement. Et voilà, comme ça كنكونوا كملنا لا فيديو تاعنا. alors j'espère تكونوا استفدتوا منه بزاف وتكون لا ريبونس ديالي توضحات لكم. بالنسبه للكود غادي تلقاوه في لا ديسكريبسيون. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بالجديد وان شاء الله نتلاقاو في لا فيديو الجاي. ا بيانتو.